السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الإخوان والأخوات الكرام، مرحبا بكم في حلقة جديدة من أخبار إيطاليا، الحلقة ديال 17 في شهر 9. واليوم إن شاء الله غنتكلموا على التجمع العائلي، ومن خلال التجربة اللي دزت منها في الأشهر اللي دازت غنعطيكم واحد النصائح اللي هي قيمة صراحة، اللي تخليكم تفادوا بعض الأخطاء اللي تقدروا ديروها في الدوماندا ديال التجمع العائلي، واللي غتوفر عليكم بزاف ديال الوقت وبزاف ديال المصاريف. كذلك يا إخوان غنتكلموا على آخر أخبار عن القضية ديال سميرة، اللي كانت همت الرأي العام الإيطالي كامل، لذلك غنتكلموا عليها وغنشوفوا آخر الأخبار اللي كاينه في هذا الموضوع، وغادي نهضروا كذلك على الجديد ديال الجلبة الإيطالية. كاين الجديد في هذا الموضوع. عندنا كذلك اخبار اخرى بحال ما العاده غنشوفوها في الاخبار السريعه. وقبل ما نبدا وبحال ديما كنبغي نشكر الناس اللي كتفاعل مع الفيديو بلايك وبالتعاليق، والناس اللي ما مشتركاش في القناه اشتركوا في القناه باش تبقاو توصلوا بجديد اخبار ايطاليا ان شاء الله. وقبل ما نبدا كنبغي نطلب من الناس اللي عندها تساؤلات انها تكتبها في التعاليق اللي غتكون طالعه الفوق، راه ان شاء الله كيف نشوفها غندير عليها الموضوع ديال الحلقه باش نجاوب على التساؤلات، بشرط انه يكون تساؤل اللي غيرجع بالمنفعه العامه على الجميع. بحال هذا الموضوع ديال التجمع العائلي راه سؤال اللي كنتطرح اكثر من مره، واليوم ان شاء الله غنجاوبوا عليه. فيما يخص الموضوع اللي ربما بزاف الناس ما نساوش، هو يا حفصه واش لقاو ولا ما لقاوهاش. اخوان صراحه يوميا تندخل يعني اكثر من مره في النهار باش نقلب على الجديد نفسيا لراسي، باغي ندخل نقلب نشوف واش لقاو ديك البنت ولا لا، واش العائله ديالها تهنات شويه ولا لا، ولكن للاسف ما كاينش الجديد. ربما كانوا كيتعطيو الاخبار ديالها حتى 3 ايام هذه، ولكن هذه 3 ايام حتى شي واحد وحتى شي صحيفه وحتى شي جريده ما بقات تكلمت عليهم. لذلك حنا ما بقينا عرفنا اشنو وقع. كون كان شي جديد راه 90% كانوا غيكتبوه، وحيت ما حتى واحد مدوع على الموضوع ديالها يعني راه باقي ما لقاوهاش. وبحال ديما كنطلب منكم انكم تدعاو مع هذه العائله، يا ربي يلقاوها والله يصبرهم صراحه. فيما يخص الموضوع ديال دون روبرتو البريت اللي تقتل وقتلوا واحد تونسي عنده 53 سنه، اليوم يا اخوان غنطرقوا الموضوع يعني في 30 ثانيه. اليوم مشى عنده المدعي العام باش يدير ليه التحقيق في السجن، العطاء فيرسيون اخرى، عاود لهم قصه اخرى. وشنو هي القصه الجديده اللي عاود لهم؟ قال لهم انا داك السيد اصلا ما تنعرفوش وماشي انا اللي قتلته، وانا ما عندي حتى شي دخل في هذا الشيء كامل. بطبيعه الحال التونسي راه هو اللي مشى سلم راسو النهار اللي قتل من بعد شي نص ساعه، وحتى شي واحد ما رغم انه يمشي يسلم راسو، نهار سلم راسو اعترف وقال لهم بلا راه هو اللي دار ديك الفعله، ولكن من بعد نهار كينكر كل شيء. وبطبيعه الحال هذا الشيء اللي دار راه دل على الخلل العقلي اللي عند هذا السيد، وبلا راه ما عندوش العقل تقريبا، وكيتبين صراحه انه السيد ما عاديش. فيما يخص الجلبه والجديد ديالها، الجديد اللي كاين هو جديد مهم بزاف. كيف ما دوينا كاينه الجلبه ديال استرازينيكا هي اللي اوروبا شرات منها بزاف، على حساب ما قال الرئيس ديال الشركه اللي كاينه في بوميتسي هنا في الطاليان. قال لهم الا مشاو للتيست مزيان، يعني التيست لا كان مشى غادي مزيان بطريقه مزيانه، حيت كانت تبلوكا واحد الوقيته راه كنا دوينا عليه. الا مشى مزيان في الاواخر ديال شهر 11 غيكون واحد 2 حتى 3 المليون ديال الجرعات الايطاليه البوحده غيكونوا ديجا موجودين. هذا الشيء بطبيعه الحال الا كل شيء سالا مزيان. وكيف ما قلنا راه التجارب السريريه حاليا راها على 50,000 شخص. بطبيعه الحال الخبر اللي كاين جديد هو انه اليوم امريكا كتقول لهم حنايا التيست ديال استرازينيكا في البلاد ديالنا ما بقيناش غنكملوه. علاش؟ حيت ما اقتنعوش بانه ديك السيده اللي كانت مرضات بالنخاع الشوكي ديالها وقع لها التهاب، وعطاو لواحد اللجنه مستقله انها دير التحقيق. هذيك اللجنه قالت لهم هذه الجلبه ما عندها حتى شي علاقه بالمرض ديال ديك السيده. الميريكانيين والسلطات الصحيه في امريكا قالت لهم حنايا ما اقتنعناش، لذلك خاصنا نديروا بحوث اكثر باش نقتنعوا. علاش كيقولوا هذا الشيء؟ حيت 30,000 من هذوك 50,000 اللي كيديروا عليهم تيست في العالم كامل، 30,000 كاينين في امريكان، يعني 30,000 ميريكاني. هذا الشيء اللي كيخلي الميريكانيين ياخذوا الحذر ديالهم ويحققوا اكثر في الامر باش يقتنعوا بالله هذيك السيده اللي مرضت واللي وقع لها التهاب في النخاع الشوكي ديالها في السلسل ديالها ماشي هذيك الجلبه هي اللي دارت لها المرض. لذلك حاليا في امريكا راه باقي كلشي مبلوكي وما غيكملوش في التجارب السريريه لهذه الجلبه ديال استرازينيكا. حاليا هذه الجلبه راه كتجرب في الانجليز، كتجرب في البرازيل، والبرازيل كانوا غير 5000 اللي غدار عليهم التيست، دابا غيداروا في 10,000 واحد. كيتجرب كذلك في جنوب افريقيا واخيرا في الهند. وكيف ما قلنا في الامريكا راه كاين اكثر من النص، وبطبيعه الحال دابا حاليا راهم وقفوا. التوقيف ما معروفش حتى ليه، ولكن الرئيس ديال المؤسسه الصحيه الامريكيه اللي يعني هي كتكونترولي هاد الجلبات واش غادي مزيانين ولا لا، قال لهم حنا حتى غادي نتاكدوا من ان الجلبه ديال استرازينيكا ما عندها حتى شي علاقه بهذيك السيده، ديك الساعه غادي نقدروا نكملوا التجارب السريريه على هاد الجلبه. فيما يخص يا اخوان القضيه ديال سميره والاختفاء ديالها، لحد الساعه كنهضروا على اختفاء. علاش؟ حيت يعني ما بقاوش لقاو ليها شي اثار،
وهاد السيده راه كانت واحد الوقيته كانت الراي العام الايطالي والبرامج الايطاليه في التلفازه كيدويو غير عليها، وداروا برامج فيهم ساعات وساعات كيحققوا في الامر ديالها، ولكن ما لقاو حتى شي حاجه عليها. الزوج ديالها اللي كل الشكوك كطيح عليه هويا، هاد السيد باقي لحد الان في السجن. اللي وقع هو انه السيده اختفت نهار 21 شهر 10 ديال 2019 تقريبا، قربت تكمل عام باش اختفات. من بعد ما دات بنتها المدرسه بالبيكالا ديالها رجعت للدار، ومن ديك الساعه ما بقاش بان لها اثار. كيتكلموا على الاختفاء، ولكن الناس اللي قريبه منها والاصدقاء والشهود كاملين اللي كاينين كيقول لك ما يظنوش انها تختفي وتخلي بنتها وتهرب. وفي نفس الوقت هاد الشهود كيتكلموا على واحد العلاقه اللي كانت متوتره ما بينها وبين الزوج ديالها، اللي كان ما باغياش تخدم وما باغياش تحل من حاجه، وربما هذا يكون سبب من الاسباب اللي خلى المحكمه انها تتابعوا بقضيه قتل واخفاء جثه. هادو هما الاتهامات اللي معطيينه، ولكن صراحه باش ندويو بكل منطقيه يا اخوان، هاد السيد راه دابا في الحبس وما عليه حتى شي دليل. الدليل الواحد اللي عليه هو انه عن طريق لابليكاسيون جوجل مابس اللي كنتحركوا بها كاملين، يعني التقييدات عنده، حيت هي كتسجل جميع التحركات ديالنا. يعني الا دخلتوا غير الجيميل من الكمبيوتر ديالكم راه تقدروا تشوفوا داكشي اللي كيترسم والتحركات ديالكم. يعني انايا غير هذا اسبوع دخلت لجوجل مابس ديالي انايا بالايميل ديالي، لقيت التحركات ديال السنه هذه بالتاريخ وبالوقيته فين تحركت وفين جيت وفين مشيت. يعني المسار كيرسموا لك خطوه بخطوه، زنقه بزنقه، يعني ما تيخلي حتى شي حاجه. المهم البوليس من يحقوا ليه في جوجل مابس ديالو ولقاو بلا انه مع 3 تسجلت الحركه ديالو وضرب كيلومتر و700 متر في 38 دقيقه. والمهم اخر حركه دار هي مع 7 ديال الصباح، ولحد الان القضاة باغيين يفهموا اش دار في 3 السوايع غادي كيتمشى جنب الواد في الليل. لحد الان باقي ما فهموهاش. كان قالوا بلا انه التليفون داز حتى من واحد الخربه، وهذيك الخربه اللي داز منها هو راه مشاو ليها حقوا فيها، ما خلاو فيها حتى شي حاجه، وما لقاوش دليل واحد، ما لقاوش فيها زغبه ديال المراه، ما لقاو فيها حتى شي حاجه يا اخو. لذلك هذا السيد دوز سنه ديال الحبس ما عليه حتى شي دليل اللي هو رسمي، ولكن كلها شكوك. والجديد اللي كاين في هذه القضيه هو انه المحكمه ديالو غتبدا نهار 21 اكتوبر 2021، يعني من بعد سنتين بالضبط على الاختفاء ديالها، يعني في نفس النهار. وربما تمايا غادي يبان الحقيقه يا اخوان ديال هذا الامر. واخر حاجه غنقدروا نقولوا في هذا الموضوع هو انه الروح عزيزه عند الله، والحقيقه في هذا الامر لا بد ما تبان اذا كانت هذه السيده توفات صراحه. فيما يخص التجمع العائلي يا اخوان، هذا الموضوع راه مهم جدا وغنشرحوه بالديتاي، يعني خاصكم تركزوا معايا حيت غندويو على الديور، غندويو كذلك على الريد اللي خاص يكون تربح، غندويو على الدوكومينتو اللي خاصكم تديو، وغادي نركزوا على الدوكومينتو اللي خاصكم تديو، حيت بعض المرات شي اوراق كتكون ناقصه فيهم غير السينيه ولا شي طابع كيرجعوكم. وغادي ندويو كذلك على الوقت اللي كيتطلب باش تخرج لك منه لا وسطى. اول حاجه غادي نشرحها هو انهم باش تجيب والديك ولا باش تجيب ولادك ولا باش تجيب الزوجه ولا الزوج ديالك من المغرب، خاصك تجيب النون لا وسطى من البروفيتورا. يعني كتدفع واحد الطلب باش دير التجمع العائلي اللي كيخرجوا لك واحد الورقه ديال النون لا وسطى. هذيك الورقه كتديها للقنصليه، وبها هي اوراق اخرين اللي كترجمهم في المغرب، بها كتمشي للقنصليه كاينه في المغرب وكتدفع الطلب باش تخرج لك الفيزا. المهم شحال ديال الوقت كتطلب باش تخرج لك النون لا وسطى هنا في الطاليان؟ بطبيعه الحال يا اخوان ما كاينش شي جواب صحيح على هذا السؤال. علاش؟ حيت كل منطقه وكل بروفينشا، ماشي كل منطقه يعني لاتسيو توسكانو، لا كل بروفينشا، يعني ما بين، نعطيكم فرق ما بين براتو فيرنس وبيستويا اللي مجموعين حدا بعضياتهم كاين فرق كبير في الوقت. فيرنس شويه كتقدر دير عندك من 3 شهور حتى 6 شهور الا كانوا الوراق ديالك هما هادوك. بيستويا مزروبه بزاف كيخرجوها لك دغيا. براتو كيتعطلوا حتى هما 7 شهور 8 شهور 9 شهور. كاين شي مناطق في ايطاليا اللي كتخرج على 9 شهور، وكاين شي مناطق كيفوتوا عام، وكاين شي مناطق اخرى اللي في 20 يوم تيخرجوا لك النون لا وسطى. يعني على حسب المنطقه اللي انت ساكن فيها وعلى حسب البروفينشال اللي انت ساكن فيها. وعندي اخبار ديال الناس اللي مثلا عندها الريزيدنس في روما وكتمشي تبدل الريزيدنس ديالها كديرها في الشمال في شي مناطق اللي معروف انها النون لا وسطى كتخرج دغيا، وكيديروا الريزيدنس تموك وكيدفعوا الطلب تما باش تخرج لي من النون لا وسطى في شهر ولا في شهرين. علاش؟ حيت الا دفعوا مثلا في روما غتطلب لهم اكثر من عام باش تخرج لي من النون لا وسطى. لذلك شحال ديال الوقت كيطلب باش تخرج، هاد الشيء على حساب منطقه بمنطقه. بطبيعه الحال القانون كيلزم على كل بريفيتورات ديال الطاليان كاملين انها تجاوب المهاجر اللي دافع الطلب باش ياخذ نون لا وسطى في 90 يوم، في 3 شهور. لكن المشكل اللي كيوقع يا اخوان هو انه الا انت دفعتي الدوموند ديالك وكانت ناقصك غير تسيني على شي ورقه، وهذا الشيء اللي وقع لي انا فاش كنت دافع الطلب، كيعيطوا لك يقول لك راه ناقصك واحد تسيني هنا فوق الورقه الفلانيه، سير جيب لنا الورقه مسينيه. كتمشي حتى كتجيب لهم الورقه، كتاخذ رونديفو اخر وكتمشي تدفع ديك الورقه. من داك النهار قانونيا كتبدا تحسب 3 شهور اخرى جديده، يعني ماشي كيكملوا على 3 شهور من اول نهار دفعتي، لا من داك النهار كتبدا تعاود تحسب 3 شهور اخرى.
لذلك في هذا التوقيت خاصنا نكونوا محتاطين. شكون اللي كنقدروا نجيبوا؟ كنقدروا نجيبوا الزوج ولا الزوجه، كنقدروا نجيبوا الابناء ديالنا اللي عندهم اقل من 18 سنه، كنقدروا نجيبوا حتى الابناء اللي عندهم اكثر من 18 سنه ولكن اللي عندهم اعاقه تامه، كتكون عندك توكاري كنت اللي كتصرف عليهم. وكذلك تقدر تجيب الوالدين ديالك الى في حاله الى ما كان عندهم حتى شي واحد يتكلف بهم في المغرب، يعني ما عندك حتى شي خوك ولا اختك. هذا الشيء على حساب الارتيكل 29 من الديكريتو ليجيسلاتيفو ديال 1998. وكذلك تقدر تجيبهم الا كانوا فايتين 65 عام، والاخوان ديالك اللي غادي يتكلفوا بهم مثلا عندهم مشاكل صحيه وخاصك تجيب شهادات كتثبت بلا ان الاخوه ديالك ما يقدروش يتكلفوا بوالديك. في تلك الحاله تقدر تجيب والديك الا كانوا 65 عام. بطبيعه الحال هذا الشيء كنهضروا على الناس اللي عندهم بيرميسو ديال السوجورنو. في هذا الفيديو بغينا نبقاو غير الناس اللي عندهم بيرميسو باغيين يديروا التجمع العائلي. اشنا هما الدوكومينتو اللي كيطلبوا منك؟ حنا غادي ننقزوا هذه المرحله ديال الدوكومينتو اللي كيطلبوا منك. بطبيعه الحال كيطلبوا منك الباسبور، الفوتوكوبيات ديالو، كيطلبوا منك الكارطه ديال السوجورنو، البيرميسو ديال السوجورنو اللي عندك، كوديشي فيسكال الفوتوكوبي ديالو، الستاتو دي فاميليا، وبزاف ديال الاوراق اللي صراحه فوتوكوبيات اللي غادي حنا ننقزوهم. علاش؟ حيت ماشي مهمين بزاف، وبطبيعه الحال راه ملي غتبغيو تدفعوا راه خاصكم سبيد هو داك اللي كنا دوين عليه شحال من خطره. ولا ما عندكش سبيد كتب كيفاش ندير سبيد في اليوتيوب، غيطلع لك فيديو ديالي كنشرح فيه في نهارك تاخذ سبيد ديالك. باش تدفع خاصك سبيد، كتمشي تقدر تمشي حتى للبلديه هما يدفعوا لك، ولا تقدر تمشي لشي باتروناطو هو يدفع لك. انا شخصيا دفعت في البلديه، ماشي دفعت في البلديه غير عطاوني الليست وداك الشيء وراوني الموقع اللي غندخل، ودفعت من المغرب. انا كنت فاكونس ديك الساعه دفعت في المغرب. لذلك يا اخوان الحوايج اللي مهمين وخاصنا نركزوا عليهم، وهذا الشيء هو اللي تقولوش فيه انا وما بغيتكمش حتى نتوما تطيحوا فيه. اللي كيطلبوا منكم هو انه يطلبوا منك الكود شحال كتربح في العام. هذه اول حاجه. اخر كود كيطلبوا منك البوسطه باكاز ديال 3 شهور الاخرى. في الحاله ديالي انا حيت ساكن في براتو البريفيتورا ديالها كيحكروا بزاف، طلبوا مني 12 بوسطه باكاز الاخرى. وكيطلبوا منك الموديلو اس 3. وهذا الموديل اس 3 يا اخوان خاص يكون مسيني من الباترون ويكون فيه الطابع. انا رجعوني على الطابع ديال الديتا ما كانش فيه، قال لك لا خاص يكون الطابع ديال الديتا، خاص يكون مطبوع من الديتا. الا ما كانش الطابع راه غيرجعوكم، وهذا راه مهم بزاف. كونتروليو الموديل لو اس 3 ديال الشركه حيت كيصيبوا الباترون، قلبوا واش فيه التسينيا وفيه التيمبرو. حاجه ثانيه واللي مهمه بزاف، الدوكومينتو ديدنتيتا كيطلبوا منكم لا كارت ديدنتيتا ديال الباترون خاصها تكون مسينيه. انا درت الفوتوكوبي من القدام ومن اللور وما سينيتهاش، رجعوني حتى على هذه الحاجه وقال لك لا راه خاصها تكون مسينيه. حاجه اخرى اللي مهمه بزاف هو الكونترا توني لاف، يعني ماشي غير الكونترا ديال الخدمه بوحدها خاصك تدي الكونترا ديال الخدمه والكونترا توني لاف. هذا الشيء انت ما هو كتعطيه ليمبس، ولكن انت ما غتمشيش عند ليمبس، غير قول الباترون يعطيه لك وهو غيتكلف باش يجيبوا لك، راه كيطبعوه هو من الكمبيوتر من عنده. يعني انت ما خاصكش تمشي لا ليمبس لا حتى شي حاجه، الوراق ديال الخدمه كلهم يعطيهم لك الباترون. شحال خاصك تكون تربح؟ باش نعرفوا شحال خاصك تكون تربح غادي نمشيو نشوفوا الموقع ديال بريفيتورا ديال الطاليان الرسمي هذا، وهو راه مشروح مزيان. الراديتو اللي خاص يكون عندكم شحال؟ الا كنتي غير تجيب انت ساكن بوحدك وغتجيب غير شخص واحد خاصك تقريبا 9000 اورو، 8931. كنتي غتجيب جوج الناس خاصك 11900. كنتي غتجيب ثلاثه 14885. كنتي غتجيب اربعه 17862. ولا كنتي غتجيب خمسه الناس كتحتاج اكثر من 20000 اورو في الراديتو في السنوي. ولكن حذاري كاين حوايج مهمه بزاف. الا كنتي مثلا غادي تجيب جوج ولا ثلاثه ولا اربعه ولا خمسه ولا حتى سته كاع الدراري عندهم اقل من 14 سنه ولادك، ديك الساعه الا كانوا تحت من 14 سنه ديك الساعه ما يهمش العدد ديالهم شحال، واخا يكونوا خمسه ماشي غادي تحتاج 20000 ولكن غتحتاج 11908. كنتي غتجيب واحد صغير عنده 14 سنه وواحد كبير، مثلا عندك الزوجه وولد غتحتاج 11908. كنتي غتجيب الزوجه وولد عنده اكثر من 14 وولد عنده اقل من 14 غتحتاج 14885. كانوا الزوجه وجوج كبار من 14 وواحد اقل من 14 غتحتاج 17000. في حاله ما كنتي غتجيب الزوجه وثلاثه الاولاد ولا اربعه الاولاد ولا جوج اولاد عندهم اقل من 14 سنه غتحتاج 14000 اورو و885. الا كنتي غتجيب الزوجه وولد عنده اكثر من 14 سنه وولد ولا جوج ولا ثلاثه ولا اربعه عندهم اقل من 14 سنه غتحتاج 17000 اورو و862. بطبيعه الحال هادو هما الراديتو اللي كيحسبوا لك. يعني راه الامر معقد، الا ما فهمتيش عاود الفيديو راه واضح جدا يا اخوان، غير شويه التركيز.
اجي نشوفوا دابا الدار كيفاش خاصها تكون. بطبيعه الحال الدار يعني قبل ما كتدفع خاصك تخرج واحد الورقه من الكوموني سميتها السيرتيفيكاتو دي ايدونيتا الوجاتيفا. الا ما عرفتوش ها هو قيدوه وسيروا سولوا في الكوموني باش ديروه. هذه هي كيف ما كتكتب يا اخوان. هاد ايدونيتا الوجاتيفا كتعني واش ديك الدار صالحه للسكن. بطبيعه الحال كيخرجها الكوموني. الا كانت الدار ديالك راه القضيه شويه سهله. الا كانت الدار كاري فيها راه بطبيعه الحال خاصك تمشي حتى عند مول الدار اللي كاري لك وكعمر لك شي اوراق، وهذيك الساعه كتمشي للكوموني وكتدفع الطلب. شحال ديال الوقت كتطلب هذه الورقه باش تخرج؟ كاين شي بلديات بحال فيرانس مثلا كتطلب حتى 3 شهور 4 شهور باش تخرج لك. كاين شي بلديات بحال براطو اللي كتخرج لك في 30 يوم. يعني على حساب البلديه وكيفاش القضيه عندهم. اكثريه البلديات هما اللي كيخرجوهم. كاين شي مناطق كتخرج حتى لازل. لذلك يا اخوان ليدونيتا الوجاتيفا كيخرجوها لك وكيقولوا لك شحال ديال الناس كتقدر هذيك الدار تصادف. الا كانت الدار كبيره هما اللي كيحدوا شحال، وما كيكفيش غير المتروات في الكبر، كيشوفوا حتى شحال من بيت كاين في هذيك الدار. المنزل يا اخوان الا كان مونولوكالي، المونولوكالي هو داك الديور اللي كتكون فيها بيت واحد المريح فيه مريح وفيه كوزينه، هذوك ما خاصهاش تقل على 38 متر. الا كانوا يعني جوج الناس انت وشخص اخر، كاين اكثر من جوج الناس ما تقدرش تجيبهم في مونولوكالي. هذه اول حاجه. ثاني حاجه هو العلو ديال السقف من الارض للسقف خاصها تكون اكثر من 2 المتر و70. وفي بعض الحالات وفي بعض البلديات الا كان يعني شي مناطق اللي هي جبليه كيقدر يكتفيو غير ب 2 المتر و55. بطبيعه الحال هادشي راه الكوموني هو اللي كيتاكد منه. حاجه اخرى اللي مهمه، الا ما كانتش مونولوكالي وكانت الدار عاديه، الا كانت الدار عاديه راه بطبيعه الحال كيحتاج لك اكثر من، الا كانوا 2 الناس 28 متر، كانوا 3 الناس 42 متر، كانوا 4 الناس 56 متر، وكل شخص كثر يعني من فوق 4 كتزيد عليهم 10 متر. كانوا 5 الناس في عوض 56 غتحتاج 66، كانوا 6 الناس غتحتاج 76 متر، وكانوا 7 الناس غتحتاج 86 متر. بطبيعه الحال ماشي الا عندك 86 متر في الدار راه تقدر تجيب 7 الناس ويقدروا يكونوا 7 الناس في الدار. هذا الشيء بطبيعه الحال غير من ناحيه القانون شحال ديال الامتار كيحتاجوا. راه كيف ما قلت لكم الكوموني ملي كيعطيك ليدونيتا لوجاتيفا كيشوف لك البيوت اللي عندك. مثلا في الحاله ديالي انا الدار عندي فيها 90 متر، والحق اللي عطوني في الناس اللي يقدروا يكونوا فيها 5 الناس ما يفوتوهاش. لذلك ماشي عندك 80 متر وغتجيب 7 الناس. بهذه يا اخوان كنكونوا شرحنا كلشي على التجمع العائلي. واخر حاجه غادي نقدر نقول لكم يا اخوان هو انه حاولوا انكم يعني الوراق اللي تدفعوا النهار الاول يكونوا مقادين. اللهم تعطل سيمانه ولا تعطل شهر باش تقاد وراقيك ويكونوا هما هادوك، ولا تزرب وتدفع وتبقى ناقصك شي ورقه ولا شي تسينيه ولا شي حاجه، راه يندموك عليها ندما شديد يا اخوان. راه يبقاو يطلعوا فيك ويهبطوا فيك ماشي غير شهر ولا شهرين، حتى 3 شهور 4 شهور ولا 5. لذلك ضبطوا اوراقكم قبل ما تدفعوا. فيما يخص الحاله الوبائيه في ايطاليا فهي كالتالي: عندنا 1585 حاله اصابه في اخر 24 ساعه. العدد ديال الناس اللي كيتشافوا في اخر 24 ساعه راهم 689. العدد الاجمالي كيوصل تقريبا ل 216,000 شخص. الناس اللي كيتوفاو اليوم راه الرقم طلع وكيوصل 13 شخص. والناس اللي حاملين الفيروس وكيتشافوا في ايطاليا راهم 41,413، اي بزياده 881 شخص. العدد ديال التحاليل مقارنه بالامس راه تقريبا نفس العدد ديال التحاليل. اليوم 101 ديال الالاف، البارح 100,000 تحليله. لذلك ما كاينش فرق يا اخوان. فيما يخص توزيع الحالات حسب الجهات فهو كالتالي: لومبارديا 281، ليميليا رومانيا 110، بيمونتي 70، الفانيتو 109، ليماركي 37، ليغوريا 40، كامبانيا 195، توسكانا 119، سيشيليا 96، لاتسيو 181، فريولي فينيسا جوليا 63، لابروتسو 33، بوليا 63، اومبريا 22، بولسانو 15، كالابريا 16، سردينيا 51، فاليدا وسطا 1، ترينتو 76، الموليزي 2، والبازيليكاتا 5 الحالات. فيما يخص المغرب الرقم ديال اليوم راه طالع بزاف يا اخوان. كنتكلموا على 2488 حاله اصابه، يعني كنتكلموا تقريبا على 2500 شخص. العدد الاجمالي كيقرب من 95,000. الرقم ديال الناس اللي تم الاستبعاد ديالهم اليوم راهم 20,215. الناس اللي تشافوا اليوم رقم طالع والحمد لله ونشكروا على هذه الناحيه. بعدا كنتكلموا على 1962، والعدد الاجمالي كيوصل 74,930 تقريبا 75,000 شخص. فيما يخص الناس اللي كيتوفاو راهم 28 شخص، والعدد الاجمالي كيوصل 1714، الله يرحمهم والله يوسع عليهم. فيما يخص الناس اللي كياخذوا العلاج في المغرب اليوم راهم كيتزادوا وكيوليو 17,860. توزيع الحالات حسب الجهات كيف ما كتشوفوا معايا: الدار البيضاء سطات 932، سوس ماسه 334، مراكش اسفي 311، الرباط سلاقنيطره 289، درعا فيلات 204، طنجه تطوان الحسيمه 117، بليمله الخنيفره 116، مكناس فاس 72، الشرق 57، داخله واد داب 14،
كيف قول ميموادنون والعيون الساقيه الحمراء فيها 8 الحالات. بهذه اخوانكم وصلنا لاخر فيديو، تهلاو في ريوسكم والى اللقاء في فيديو قادم ان شاء الله.